طبعا زمانكم بتقولوا دايرة ايه ومثلث ايه، دي مجنونة دي ولا ايه؟ تعالوا احكي لكم قصة عشان نعرف يعني ايه. كان في بنت اسمها سارة وواحدة تانية صاحبتها اسمها منى. الاتنين كان عندهم مشوار مهم جدا الصبح، وهم في الطريق الكاوتش بتاع العربية فرقع. سارة شخصيتها مثلث، نزلت من العربية وهي بتلطم على وشها وقالت خلاص اليوم باظ والمشوار ضاع. ورجعت البيت وهي متعصبة وقفلت موبايلها وقعدت تعيط، وشافت يا اما ان العربية تمشي وتتصلح، يا اما خلاص مفيش مشوار، خط مستقيم، وهي خلاص رسمت الخطة ولازم تمشي زي ما هي ايه شايفة بالظبط. منى صاحبتها برضو عربيتها عطلت، بس نزلت بكل هدوء، شافت ان في مشكلة في العربية وان الكاوتش فرقع، ركنت العربية وطلبت اوبر وراحت المشوار بتاعها. وهي راجعة كلمت اخوها ولا باباها، اي حد تعرفه ميكانيكي، كلمت حد يعني، ورجعت على العربية صلحوها وروحوا هما الاتنين. فالسؤال ليكي بقى يا ست الكل، انتي كده سارة ولا منى؟ بتفكري بطريقة المثلث ولا الدايرة؟ وايه الحل لو انا بفكر بطريقة المثلث؟ اللي احنا بقى هنعرفه في الفيديو. بس الاول هاي شوجر، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وسعادة وهنا. معاكم ندى، ودي قناتكم سكر الدنيا، القناة اللي بنتكلم فيها عن الأنوثة والجمال والتخطيط والتنظيم وملخصات الكتب وحاجات تانية كتير. فلو أول مرة تشوفوني ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. تعالوا بقى نعرف ايه الحكاية. المثلث ليه 3 أضلاع حادة، وعشان تنتقلي من ضلع للتاني لازم تقطعي المسار او تكسري الزاوية، فيها زاوية. فالناس دي اللي بتفكر بطريقة المثلث هم اصحاب تفكير حاد، يا ابيض يا اسود، مفيش في النص، مفيش تفاهم. يعني لو حصلت مشكلة بينك وبين جوزك، بدل ما تقولي هنقعد نحلها تقولي لا خلاص احنا مش نافعين مع بعض، احنا لازم نطلق احسن. مفيش حلول وسط. لو صحيت الصبح ولا ما لقيتش البن بتاعها او ما لقيتش النسكافيه، كده خلاص انا مش هعرف اركز، انا اليوم باظ. تفضل متضايقه ومتنكده ومتعصبه، وكأن يعني الدنيا اتهدت. مع انها ممكن بكل بساطه تشرب قهوه، تشرب شاي، تنزل تجيب نسكافيه من السوبر ماركت اللي تحت. يعني الموضوع بسيط، تبعت تجيب لو هي مش قادره تنزل. لا هي كده بوظت اليوم، نكدت على العيال، نكدت على نفسها وخلاص. زي مثلا قصة موظف مديره قال له انت هتشتغل بالبيت، وهو ما يعرفش في التكنولوجيا، فبدل ما يقول طب خلاص هجرب هتعلم، لا انا خلاص هسيب الشغل. مفيش اي مرونة خالص في طريقة التفكير. تاني طريقة تفكير اللي هي الدايرة، ما فيهاش زوايا، ما فيش حيطة سد، لو مشيتي هتفضلي تلفي وتوصلي لأي نقطة انت عايزاها بمنتهى السلاسة. الناس دي لو المدير قال لها هتشتغل من البيت او شغل اونلاين، تمام، هتقعد وهتتعلم وهتقول ده كويس، ده انا هرتاح، هقعد بمزاج عادي. عندها مرونة. دايما في فرصة ان احنا يبقى عندنا خطة تانية. ازاي بقى اخلي عقلي يمشي بطريقة دايرة مش مثلث؟ المرونة دي حاجة مش بنتولد بيها، هي عضلة بنمرنها. وعشان تنمي التفكير المرن، 4 خطوات حاولي ان انتي تجربيهم في حياتك وهيفرقوا معاكي جدا. حددي المشكلة. اول ما تقعي في موقف بايخ قولي لنفسك انا بطلة وشاطرة وهعدي بالموقف ده. لما بتسمي الحاجة اللي انتي وقعتي فيها دي تحدي، عقلك بيبتدي يدور على الحل بدل ما يقعد يندب حظه. اقول ايوه انا في تحدي، التحدي ده عايز له مثلا خطوة 2 3 4، بدل ما اقعد اقول يا لهوي مشكلة ومصيبة. اول ما تقعي في اي حاجة هتقولي لا ده تحدي، وانا ايه هعرف احله وهعرف اكسب التحدي. دايما مرني عقلك انك ما يبقاش عندك اختيار واحد، لا، في بلان A، بلان B، بلان C. كل الخطط، خطة فشلت هنخش على الخطة اللي بعديها. واسألي نفسك لو اللي انا عايزاه ده ما حصلش، ايه احسن حاجة تاني ممكن تتعمل؟ واكتبي البدايل دي. صدقيني انت كده هتبتدي تعودي عقلك على التفكير المرن. وخلي مثلا الحاجات دي في حاجات بسيطة صغيرة. يعني مثلا جالك عزومة مفاجأة وكنت ناوية تطبخي حاجة معينة، وللأسف مثلا ما كانش عندك، كده العزومة باظت بقى شكله وحش قدام الناس ومش عارفة ايه. لا، هفكر في حاجة تانية، هشوف ايه اللي موجود عندي وممكن اتصرف فيه. ممكن مثلا
اشوف حاجات ايه سريعة وسهلة، ممكن اطلب اكل من بره، اشوف بدايل يعني ينفع اعملها. مشوار كنت نازلاه وكان مشوار مهم جدا ولقيت الطريق زحمة وبايظ، هتقعدي بقى تندمي حظك وتقولي انا حظي مش عارفة ايه وانا ايه وانا ايه والمشوار ضاع مني، ولا هتروحي تشوفي طريق تاني؟ لا، هتروحي تشوفي طريق تاني. يا اما مثلا لو الطريق زحمة وواقف هتركني العربية وتروحي تركبي بتاع ده المترو مثلا اسرع، تكلمي الناس تعتذري لهم وتقول لهم حصل ظرف وممكن بس نأخر الميعاد شوية. وموقف بقى بيحصل لي على طول، ببقى ناوية اصحى اروق على نفسي كده واشرب حاجة وايه وارستق دماغي اقرا حاجة كده وايه واقعد مع نفسي كده ساعة ولا حاجة قبل ما الولاد تصحى. ماشي، صحينا سوا، معرفتش اخد الساعة دي، خلاص هعمل ايه؟ هحاول ان انا الهيهم في حاجة، اديهم يلعبوا، اعمل لهم حاجة يشربوها معايا واديها لهم واقعد انا برضه اشرب بمزاج واقرا الحاجه اللي انا عايزه اقراها. على فكره الاول كنت بتعصب ومتنرفز وبحس ان انا مضغوطه وان انا ما خدتش المي تايم بتاعي، الوقت اللي انا بفصل فيه، الوقت اللي انا بقدر اشحن طاقتي عشان اكمل واستمر. ده والله مش دلع، ده والله الوقت ده هو اللي انا باخد فيه نفسي عشان اقدر اكمل. ما تفتكروش ان المي تايم دي رفاهيه او حاجه، لا دي اساسيه لو انت عايزه تكملي من غير امراض نفسيه، من غير مشاكل، من غير ما تطلعي غلبك على العيال. فبعمل كده، اعمل لهم حاجه يشربوها، اقول لهم مثلا اديهم التليفون شويه مش هيجرى حاجه يعني من نص ساعه دي، اجي افتح لهم التلفزيون واقعد انا برضو اشرب الحاجه اللي انا عايزه اشربها، اقعد اتفرج على الفيديو اللي انا عايزه اتفرج عليه، البودكاست او الكتاب ايا كان، وهكذا. حاولي تلاقي حلول لما الدنيا تكركب عليكي، شوفي ايه البديل، ما تقفيش، فتشي على الحلو في وسط المر. يعني اي مشكله في الدنيا بتحصل لك صدقيني ليها جانب ايجابي. لو المشوار ده اتاخرتي فيه، وصدقيني ان انت تتاخري ده في مصلحه ليكي انت لا تعلميها، لا يعلم الغيب الا الله، فانت خليكي متاكده ان انت طالما اتاخرتي في المشوار ده يبقى ربنا رايد خير. وهكذا انت لو كل حاجه في حياتك بصيتي لها بان ربنا رايد خير من الموقف ده يحصل، هتبقي مرنه في حياتك مش ستريس، هتبقى الدنيا معاكي اسهل. فسحه كنت عايزه تفسحها وما اتفسحتي من ساعه ما الكورونا جت، ناس كتير استغلت الوقت ده وبدأت مشاريع اونلاين وبدأوا فريلانس وبقى ده شغلهم. فدور على الإيجابية والحلو اللي انت هتستفيده من الموقف الوحش اللي انت اتحطيت فيه. انا ممكن استفاد بالعطلة دي ايه؟ صدقيني لما تفكيرك يبقى كده طول الوقت، حاجات كتير قوي في حياتك هتتغير. صاحبي نفسك وكلميها صح، خلي بالك قوي من الكلام اللي انت بتقوليه لنفسك. لما حاجة وحشة تحصل لك ما تقوليش انا حظي وحش، انا فاشلة، انا هفضل كده. لا، انت هتفضلي كده وهتفضلي محبوسة في التفكير المثلث اللي خانقك لو فضلتي تتكلمي نفسك بطريقة سلبية. لكن لو عايزة تفكيرك يبقى دائري ويبقى مرن، فانت لازم تكلمي نفسك بإيجابية وتقولي انا هقدر، انا عديت بحاجات شبه كده وهعدي منه من الموقف ده تاني، وكل ده بإيد ربنا وكل ده ربنا كاتبه، وانا عندي يقين ان ده الصح ليا. بس كده وسلمي امرك لله، هتلاقي الدنيا مشيت زي السكينة في الحلاوة. فغيري طريقة تفكيرك وخليه يبقى مرن، حاجات كتيرة قوي في حياتك هتتغير، هتوصلي للسلام النفسي والسعادة وهتبقي اهدى. انا زمان حكي لكم على موقف مش فاكرة تفاصيله قوي، بس كنت قاعدة وكنت مسستمة ان انا هعمل 1 2 3 4، وفجأة جالي ناس وجم فجأة حرفيا، يعني هم قالوا احنا في الطريق. لا، واللي هم ايه، هم 5 دقايق مني يعني، مش الطريق ده ساعتين 3 مثلا ولا ساعة ولا احنا نص ساعة وجايين، لا هم 5 دقايق حرفيا ويبقوا عندي في الشارع اللي ورايا. فاللي هو ايه بقى، اتعاملت عادي، اجلت كل الحاجات اللي انا كنت ناويه ان انا اعملها وكل الخطط اللي انا كنت ناويه اعملها، اجلت الشغل، اجلت كل حاجه. قمت روق يعني، مش حتى والله ما لحقت اروق، بقول لكم 5 دقايق ما عملتش حاجة حرفيا، بس خلاص وقعدت معاهم واستقبلتهم وخلاص وعدت. والحاجات اللي كانت متأجلة اتعملت في اليوم اللي بعديه. الدنيا مش هتخرب يعني، القيامة مش هتقوم لو انا ما خلصتش الحاجات اللي ورايا. فاهميني؟ طبعا هي حاجة يعني برضو مش صح ان هم يجوا قبلها ب5 دقايق وهم غلطوا في هذا التصرف. بس اتس اوكي، خلاص قدر الله ما شاء فعل، يعني انا هعمل ايه؟ هطردهم يعني اقول لهم ما تجوش؟ عيب، ما يصحش يعني. هم يعني اتعشموا فيا فخلاص اضطريت، بس ده مش صح يعني. فعايزه اقولك ان الحياه مش بتمشي زي المسطره،
المرونة هي اللي بتخلينا عايشين مرتاحين وعايشين في سلام نفسي. ففكري في كلامي ده وشوفي انتي تفكيرك مثلث ولا دايرة، وحاولي تغيريه، واحكيلي موقف حصل معاكي وكنتي تفكيرك فيه مثلث جدا وبعدين بقى دايرة. ولو بدأتي تفكري بطريقة التفكير الدائري او الدايرة، صدقيني هيفرق جدا في مودك وفي طاقتك الإيجابية. هو بس كده، واتمنى ان يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. اشوفكم في فيديو جديد يا سكر الدنيا. سلام.